اغنياتي فيا نجوم الغطاكتي فيا. اي ما تراطيش وسوي فيا ال parking غادي يكرو فيا. مع الحاجة دوفيس دايما les surprises، ولاد هيطيرو في الفيس هيديرو خدايم بليس. مع الحاجة دوفيس دايما les surprises، ولاد هيطيرو في الفيس هيديرو خدايم بليس. هاي في مغنيتي فيه ما تغطيش سويفي هيا هيا. الحومة هذه crazy الجار فيها مبريزي، اتفرج يا خويا وفازي يولي شعرك مفريزي. الحومة هذه crazy الجار فيها مبريزي، اتفرج يا خويا وفازي يولي شعرك مفريزي. الحومة صايق دات كترو فيها شوافات هيا. الحاجة دوفيزا كل يوم les surprises، هليك هليك. ارقد اصاحبي، شكون اللي يهضر معاك؟ من الصباح كنت خدام ودوك راني عاد صايم، راني خدام غير نبدا. شكون يهضر معاك؟ ارقد ارقد. يا شوف راه باقي 10 دقايق ويودك، خدينا مع هاد المدابزات والزكا، راكم تسمعوا ولا لا؟ انت يا هاد الغنى اللي راك تغني علينا سكتنا شويه مالك. صافي سمعني. انت ما تنوضش، راه باقي 10 دقايق ويأذن، نوض علينا. هو كيأذن نوضوني فطرة اخويا، انا راني جيعان بزاف، حتى يأذن ونوضوني فطرة. انا تغسل وجهك وغسل يديك، كتسمى تاكل معايا. يا ولد عندك نوع نور نور نهار نهار تبحشم بينا، هذه من صبحة ربي وانت راكد. نور باقي لك 10 دقايق ويودن، نور تشوف منا عليا، نور نور. معاكم كتعب الراس نتوما. واش راك دير لي معايا كتعب الراس؟ هي نور غسل وجهك. لا اله الا الله محمد رسول الله، انا ما قديتلكش يا وليدي. هذه التربيه تاعك، اعطي على راسينو. لي هذه اللي من غير ربي في زمان عندها 25 عام. لا حول ولا قوة الا بالله، كاش نهار دوك ننفجر ولا نمشي منا كاع عليكم، ما تجيش كاع تشوفوا كمارتي. هذا راه غادي يعطينا هما ريحي ريحي. بسم الله الرحمن الرحيم. لا هي غير كرشك. ايوا هذا هو الخنت، هذا هو الخنت تاع الدار. يا ربي يا فتح الرزاق يا اول في الرزاق. راه هذا اقصى حاجه في الميدان. شهية سميرة. الناس تزوج النساء وهو يتزوج لك طرطة. أما باغي نسقسيك، كي جيتي غنزيدك، جيت وعمي تبان لي على تريكتور نتيا. اوا سكتونا خلينا نسمعوا الأذان. هذا ما بدا يخدم في غير رمضان ضرب. اوف يا ربي يا ربي يا ربي. شكون اللي جا جاي في هاد الوقيته ولد عمي؟ بن عمي كي جات مومو تاع الفطور جا بقى. شوفوا لي هذا شكون؟ هاد مقلوح. بن عمي استنى استنى. سلام عليكم. اي ما باش بن عمي تما نهار الاول ما تمشي عليكم. اش هاد دار هادي حضانه هادي في بالي هادي. لا اله الا الله. يا كنت عربات قلت بنادم راسك. خير يا وليدي. لاش؟ كي راه امك؟ هايا راهي مليحه؟ لاباس. وين مشات؟ مشات دار خالي. دار خالك عندها؟ هي النهار الاول يا وليدي تسمح فيكم تمشي؟ هادي موين هادي؟ لا لا ما نجيوش معاك بزاف. لا اله الا الله محمد رسول الله، غير ما تجيوش معاك بزاف وتجيو هنا عند خالتكم الدوبيس انا تجمعوا. نبغيو غير حاجه. شايت كالمات كالمات. بسم الله الرحمن الرحيم، زيد تقدم. الله اكبر. ريدو ما كاش اللي يقرب، ريدو خليه يعدل على خاطره يكمل الاذان اخوتي. الله اكبر. ريدو. اشهد ان لا اله. واش انت يا هاك؟ ما كنت تبع الحوايج في يديك. اما نعسان بالله فمك بالله على المقلوع. عاد انا تمر كرشي وسمك به هو يطيب. غدوة تورتك انت، غدوة تورتك حتى طيب لنا غدوة. قا داخل عليا رقاد الموت وخبيح تاعك. حاجة ما درتش البوراك. ما درناش البوراك؟ ها؟ قول لامك تجي طيب لنا البوراك. لي هاكي واش هو البوراك بعدا؟ راني نشوفو سير كفتة. بغينا نشوفو معاك. احنا كفتك راه تدخل الدار حنا نتعافروك من عندك بيرها وليدي، قول لك كتب الله ولا الايام ولا تلعب. تخنات. ما ولا الاذان كمل. هي خليهم امكم هي اللي تبدا الاولى. صبري اما صبري اما انا كبلكي. ما تكبلي والو غير جماعة وليدي عبد الله غير يكون معايا غير تشوف. هما دايرين الحريره في الطبق كبير الله يستك. بالله عليك ناكل فيهم خلوني ناكل في خاطري. اما انا بغيت الزلابيه باش نحلي. انا نحلي في الاول، انا السكر عندي طايح. قال لك حلي باش تولي. بسم الله يا فتاح يا رزاق. صبري اما معول في الرزاق. راكم تقسموها بيناتكم. هاك انت طلعت هذا الفار كله. ها هاك اما. Oh my God. Is the problem? Hi. How are you? Hi. كل شهر من ناسيونال جيوغرافيك. دي حاجة devise. حاجة كاين devise ما كاش خويا. No. The person is حاجة devise, it is about his home. Home devise, no devise. My family is حاجة devise and her children. Is home, is he? Home, هما. Oh my God, do you speak English? No, French, Arabic. Is the problem? Yeah. Thank you, man. Never man, madam. فيروس. Hi man. How are you? How are you خويا اللي جبت انت عاود لي how are you? Are you fine? واش راك تهضر خويا الله يستر. Do you speak English? Yes. Speak English. My family is habited home. Is your workers? Parking? No. حاجة devise. Devise مع ايوب. ايوب devise. My sister, her name is حاجة devise. Sister. ايوا عاود دخلنا. Come. My sister. En arabic c'est اختي. ايه اختك. نسموها حاجة devise. مرحبا بك. Thank you man. مرحبا يو ال devise امريك. Yes. اوه مرحبا بك. بلاد bien بلاد. توحشت البلاد. Devise. Yes. حلوة. I don't speak. حلوة. Yes. تريكوت على امريك. Of course, sure. Devise. Si. مرحبا بك. Thank you man. Yes. This حاجة devise. Thank you man. You are very good. مرحبا بك. Wait 1 minute. دولار. ما عنديش الصرف. Take. من بعد نرد الصرف. من بعد. Yes. زعق عليا. على بدات صرف. اجي منكم ربح كي اختك كيما. What is this? والله غادي الحال. Hi. What is this? شكون يسينا؟ Hi man. What is your choice at least? هادي والله ماني عارف شكون هذا تبان لي توباك ولا بوب مارلي راه جاي عندنا. My sister is دوفايس. اش هي الدوفايس sister هادي؟ اشكون هذا؟ ها؟ Hi man. انت مرا ولا راجل؟ I'm your uncle. اعوذ بالله من غضب الله الهنكل. حنا رانا في رمضان. Say my sister اختي الحاجة دوفيز. دوفيز؟ My is حمو. حمو is the American man. مو دوفيز. اما اما هذا يقول لك حمو الدوفيز. هو تما كيلو هذا شكون هذا الشعر قداش عنده هنا كي الكندوز. حمو your friend. ويا تبراتي لا خويا قداش ولا تبراتي اخاليك يا هرب. كي راك داير مقلوها بالك مليح. I am very fine and you my sister. يا اخي انا هذا شعر ولا واش راك دايرة هنايا قداش ولا لك؟ Thank you. رواحو رواحو فيه الريحة شابه اما. خالي يا خالي انا بغيت خالي. زيد عبيدي زيد دخل. ويا كنت نشم الريحة شابه ونشم ريحه. Thank you. My sister how are you? انا مليح اخويا. I am very fine and you? يا هذه 20 عام ما شفناكش. What will you do? روح يا وليدي الله يهديك روح يا. انا جاي من امريكا الصيني. روح يا وليدي الله يهديك. دخل خلي غادي ناكلوا لافير. دخل. راك يا اخويا. الحمد لله يا وليدي هذه 20 عام ما شفتكش. يا اخوانا مسكين ما راه ريح. Thank you. ريح يا وليدي انا ما تكبرتش. الشلوكه. How are you my sister? يا وليدي وجهي راكي ماريو. I miss you so much. توحشتك اختي العزيزة. يا ودي حتى انا توحشتك يا خويا العزيز. هذه 20 عام ما شفتكش بوانا مات. الله يرحمه. Je pense هذا راجلك اللي تزوجتيه من مور اللي مات. يا وليدي وين هذا الراجل اللي عاود حتى الراجل مات. هذا ولدي هذا الكبير عبد الله. يبان كبير اللي very كبير. وهذاك العام خليته انت انا صغير. يعني انا في كشمه وهذا متوسط هذا. يا بنادم المقلوع هذا يخليه. هذا شبالي بواه. تعقل باه كيش كان داير؟ كيش كان يدير لي؟ Yes. ها هو. Maman ولا يدير essuie-glace راهي بزاف. I am sorry. فهمتها؟ Yes كنا نفهم شوية عربية لخاطرش انا كي مشيت. يا وليدي خلينا من هاد المقالع. احكي لي على المراة كي راك داير معاها واحكي لي على ولادك. المراة حنا عندنا ليها c'est rien. It is very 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 not. يا وليدي حاولوا على خاطركم يبان لكم كلشي نتفتوه. نا اني problème. ما تري غندير واحد الحاجة خلي يستلقي شوية على ظهرك هكا. Thank you. هذه تاعك تدخل الدار. حزمت ولزمت اخرج على والله. يا وليدي خلينا هاد الشيطان الله يهديك. يا عبد الله هدر مع انت كبير في خوتك. راني شوف شنو نهضر. شوفي يا الحاجة شوفي الشحال ما تسترش روحك حنا في حرمه هنا. It's the fashion style in Americans. شو هذا fashion؟ Yes. يا ولادي ما قالنا فلاش. سلوكه. يا ولادي سكتوا على الشيطان خلينا نهضر مع خويا 20 عام ما شفتهش. يا ولد تقشرت لك لابسهم واحد فيها فرده هاك وفرده هاك وانا جايبهم. No my sister. In 20,000 is the most fashion in Americans men's. Americans men's? I am a very stars. يا بصح تقاشير جنس انا لابسهم تما كل حاجة بجهة. قال لك امريكا كنز، هذا صار فيه كنز. شوفوا على بالي ما تفهموش نتوما l'anglais. نفهمو طلنا كلمة حنا كنفهمو اللغة. انا جيت parce que I miss the my sister. جا عندي واش قال لكم؟ واش قال لها ودي عبد الله؟ عند اختي. قال لك اما انا جيت miss. قال لك تفرجت الفيلم تاع مهند ولا miss قال لك جيت عندك. No وحشت اختي. You're very اخويا هذيك l'anglais تاعك خليها عليا برا هضر لي هنا بالعربية. No my sister العقلية تبدلت بزاف. العربية اللي كنت حافظها تخلطت لي مع English copy book. ايوا العربية تخلطت لك مع English؟ ايوا هضر غير تاع العربية وال English خليها عليا برا. المهم انا جيت نصوم معاكم رمضان. ايوا بصح ما تكلكوش. كاين ال money كاين. شنو هو؟ Money. Money شنو؟ انا على حسب الخبرة تاعي الدينار. الدينار. No دينار is الدولار. يا وليدي شحال داير انا البارح مشيت صرفت الاورو كان. 18 و80، وهذا الدولار هذا انا عاد كي سمعت به. اليوم راه 23 سيكون تما نخليه يضرب انا. اخالي راك تبان هذاك ابي جود مقارون. Yes, I am. Is the song is life. ايوا طلق لنا واحد الغنية منها. Nobody wanna see us together. We're no man for Pangachi. Pangachi. استغفر الله. الطبيعة اللي تعلمتها انت في امريكا. يا وليدي هذا يسهلنا هذا الشهر. وبعد هذاك ال passion تحتها ونعاود عندي ونديرو l'affaire. راه اخويا اقعد مرحبا بك. Thank you, thank راك you. قاعد معانا. راني قاعد بالسيف عليك لا خاطرش انا داخل معاك في الدار في الولد. شفتي الدار تاع باك؟ يا وليدي ماشي تاع باكم حتى بعدا نفهمكم يا وليدي. No باكم ما عندوش والو كزبره وحده، حنايا كنا خوا وبانا خلانا هاد الدار. القصبره يا وليدي ما كانش القصبره حتى بعدا نفهم ولدي عبد الله غير سكتو. What is your name? My name is ياسين. ياسين جيب لي كاس ماء. هذاك ما What is your name? كي سموك؟ ابون سموني شعيب. شعيب قلع لي صباطي وجيب لي النعالة. Crazy, I'm crazy, I'm crazy, yeah. مغنيتي في عباد اللومة، قولوا ليش صارت بيد الحومة، حومة crazy ديما مهمومة، لاصقين مع نجوم الغد. مغنيتي في عباد اللومة، قولوا ليش صارت بيد.